لتنفيذ هالموديل رح نكون بحاجة ل ملقط للشعر، رباط للشعر، منديلين ملونين. بالبداية منوضع الرباط لأخفاء الشعر، منرجع منوضع ملقط الشعر ومنخفي بالرباط. منوضع المنديل على أول الرأس ومنثبته من الجهتين. منرجع منرفع طرف المنديل ومنوضعه على أول الرأس ومنربطه من الأسفل. مناخد طرف المنديل ومنجمعه مع بعضه ومنثبته ليصير عنا شكل ورود صغيرة. ناخد الطرف الثاني نجمعه مع بعضه ومنثبته بنفس الطريقة. نرجع مناخد المنديل الثاني منوضعه حول العنق ومنثبته بالدبابيس من كل جهة. ومنقرب طرف منه على الجهة الأمامية.